اليوم طلبتي وجايين أهل العريس ويطلبوا إيدي، صح؟ والله والله بدها زلغوطة. الحمد لله ارتحنا منها. قربي قربي قربي. خبرك على خطيبي. خطيبة؟ محمود، ما صار لي زمان بعرفه. الإخبارية اللي وصلتنا بتقول إنك بتعرف، بس حسيت إني بعرفه من زمان كتير. بعرفها بعرفها لهالشغلة، يعني حسيت حالي إني بعرفه من زمان وخلص عرفت كل شي بشخصيته. ايه بالواس بتطلع بالخلقة، بعرف شو فاهم القلب جوا جوا جوا. كيف تعرفتوا على بعض انتوا؟ على ال social media يعني تعرفتوا على بعض؟ لا ابدا، مو على ال social media. التقيت معه وتعرفنا على بعض. يعني انت ما بتعرفيه بالقبل انه هو مشهور كمان على ال social media؟ أيوة أيوة. محمود اللي بيقولوا له محمود ماهر. محمود ماهر اللي بيقولوا ملقب بمحمود التركي. حلو كتير الاسم، عاشت الاسامي. يعيش حبابا. هيك ملقب؟ والله انا ما بعرف، انه ما بعرف. يخرب بيتك. مو لانه عندي خبره ونضجت قبل بوقتي، حسيت انه خلص هو الشخص المناسب، يعني لشو الواحد يستنى؟ خبره خبره تحسيهم خبره. بسم الله قلبك. انت عمرك 20 وهم هو عمره 21. ايوه. فرفوره صغيوره، اصغر من عفاف بنته للمختار قله. مزبوط. شو اللي اكثر شيء شدك لإله؟ بتضحكي بهيك، الله لا يوفقك. انا اول مره بحكي بهالمواضيع بصراحه. ما عندك خبره. ايه. شو شدني إله؟ ادبه. هالشاب مميز كتير، في جواته هيك بذرة يونعة إلا ما تزهر وتفتح وتثمر بيوم من الأيام، وهي شحة هالبذرة أثمرت وتفتحت. محمود بعد إذنك تفضل معنا شوي. تعال تعال شوي محمود، تعال. تعال يا عريس الغفلة، تعال حقنا. تعال تعال. يلا إذا فضيت بجي. ايه. هلا بمحمود. هلا والله، كيفك؟ لا والله لا بالعكس، انا بحرج شيء؟ لا لا. محمود كيف تعرفت عليها لبيسان؟ والله صدفة صارت. صدفة صدفة ولا أبوي وراسك صدفة، مو صدفة سليم. اي اي صدفة. هو صديقنا، صديقه وصديقي، فطلعنا وكنت أنا معاه وشفت لبيسان. يا حسرتي، كنت مفكرك جبل عالي بينشد الظهر، فطلعت سهل واطي الكل على. تغلطش سليم، تغلطش يا زلمة، ما كنتش بعرف. معقول حب لك حبيبتك؟ يعني ما فيهاش منطق. ما هي لكم بتعرفوا بعض؟ تقريبا 8 شهور. محمود، ما صار لي زمان بعرفه. يعني من قصتك في واحد كذاب. أكثر شيء يعني شدك فيها لبيسان هيك؟ قلبها طيب كتير. يا حياتي انت وهي، شو قلبك رقيق. عن جد. ايوه ومسكينة، يعني هيك قلبها طيب عن جد. أسعد قلبه ما طيب، هبيلة. لا قلبه طيب، هبيلة. طيب هيك الله خلقه هبيلة، شو يعني جودة بياكل له حقه؟ يعني ما عندها مثل هالبنات شوفة حال او شيء، عن جد اللي بيعاشر على الواقع غير. خجل هلا بيخجل. لا احكي احكي. لا محمود جذبني فيه انه هو كتير انسان مؤدب. والله يا جماعة من ناحية أخلاقه الصراحة ما عليه شيء. مزبوط يا جماعة؟ مزبوط مزبوط. وكتير حنون، كتير حنون، وبحب أهله كتير. والله يا نظمية شب كابر ابن عالم وناس شبعان ببيت أهله. والله يوفقكم لبعض، ولابقين كتير لبعض على فكرة. والله كتير. فكره أخي أمراض ما أدري ليه. ولك الحكي مناطق الله يقطع ولا عمرك. روحي انقلعي انقلعي ولا عم بفتح عيونك مسقلك. لابقين كتير لبعض. الله يسلمك. هاتي قهوة يا نظمية. راح الهم عن قلبك هلا؟ اي راح. تعي تعي لبارك لك. شفتي بدي اشوفك عروس. قولي ان شاء الله. ان شاء الله. العمى بعيونك صرعت الط. اشوف عرس بيت ابو اعور نحنا وانت كمل الجلي فوتي. بعيونك ضحكتني بنص الحزن. تعا تعا ولا.